السلام عليكم واهلا بكم ان شاء الله. اليوم غادي نحاول نقدم لكم واحد الشروحات في باكيت راسر براتيكمون في لي كونفيغوراسيون دو روتور سيسكو. دونك غادي نتعرفوا ان شاء الله في واحد لا ماكيت في باكيت راسر ونحاولوا نديروا فيها كاع لي كوموند دو باز اللي ممكن نديروهم اول مره في ان روتور. دونك هذه هي لا ماكيت ديالنا ولا اركيتكتور ديالنا. دونك فيها ان سويتش دو بي سي ان روتور وفي لو كوتي الاخر عاوتاني ان سويتش و دو بي سي وكاين ان روتور. دونك كنعرفوا ان دو ايكيبمون ريزو دو ديفيرون ناتور كنديرو فيهم ان كابل دروا، وكشفنا هنا عاوتاني لورديناتور مع لو سويتش ان كابل دروا. دونك ولا كانوا دو لا ميم ناتور كنديرو ان كابل كروازي. دونك في هذه الحاله غنحاولوا نديرو السيريال ما بين لي دو روتور. ندخلوا لو روتور ونزيدو لو ويك دو ام عفوا لو ويك دو تي اللي فيه سيريال. وغادي نغوليو على حسب باغ اكزومبل تيكون شي تمرين تيقول لك ان الكلوك ريت خصو يكون في لو روتور نور وما يكونش في لو روتور سود. دونك كنهزو مانيوالمون كنحطو الكلوك ريت، ولا درنا اوتوماتيكمون الكلوك ريت كيتحط اوتوماتيك. دونك حنا نحطوه مانيوالمون. بغينا حنا لو كلوك ريت يكون في لو روتور نور. دونك سيريال 00 السيريال 00. دونك الكلوك ريت تو سامبلومون غادي يكون هنا ها هو في لو روتور نور. ندخلو لو روتور نور. هذا هو الانترفاس ديالنا اللي غادي نكونفيغوريو فيه لو روتور. بون enable conf. هذا هو لو مود ديال الكونفيغوراسيون جلوبال اللي غادي نديرو فيه كاع لي كوموند ديالنا اللي غادي نكونفيغوريو في هذا لو روتور. بروميير كوموند اللي غادي نديرو لاين كونسول 0 password par exemple Cisco login. هذه لا كوموند هي اللي فاش كندخلو اول مره لو روتور فهاد لو مود الاولاني ديال لو كونسول كيطلب لينا ان مود دو باس. المهم غادي نشوفو واش غادي يطلب لنا مود باس ولا لا. دونك غادي ندخلو لاين vty 04 password le même mot de passe ماشي مشكل سيسكو login. دونك هاد لاين vty 04 هذا هو ديال تلنت، يعني هاد لو روتور كيكون فيه لابليكاسيون تلنت ولا بغينا اكسيديو ا ديستانس كان ممكن اننا ندخلو لهاد لو روتور ا ديستانس افيك لا كونيكسيون تلنت. دونك غادي نكزيتيو هاد لو مود وغادي نديرو لا كوموند enable. عندنا دو كوموند نقدروا نديرو enable secret password. الا درنا enable secret password المود باس ديالنا ما غاديش يبان ديال لو مود بريفيليجي، ولا ما درناش غادي يبان لينا المود باس. المهم حنا غادي نديرو enable password ميم مود باس سيسكو et on va exiter. À sauvegarder la commande WR. On va dire exit. Je vois vraiment les commandes qui exécutent le routeur. Donc, tu as un mot de passe qui est line console 0. Donc, Cisco enable. Tu as un mot de passe qui est enable password. هنايا ممكن دابا نديرو اي كونفيغوراسيون ديالنا. دونك دازو عندنا اون كوموند باش كنعرفو هاد لي باسورد واش كاينين ولا لا. كنشوفوهم هي شو رانين كونفيغ. دونك شو رانين كونفيغ كنشوفو لو نون ديال لو روتور كنشوفو le password enable à Cisco. هادو لي زانترفاس ديالنا اللي باقي ما تكونفيغيراوش.
Ah ouais, line constant 0, le mot de passe Cisco, le navette Y 04. Ah ouais, password Cisco. Donc غادي ندخلو الكونف وغادي نديرو لا كوموند hostname باش نسميو لو روتور ديالنا. دونك نسميو باغ اكزومبل نور. كوم سا ولا عندنا لو روتور نورس ولا لو نون ديالو هنايا. وعندنا واحد لا كوموند اخرى باغ اكزومبل بغينا هاد باش نديرو شو راني كونفيغ ما نشوفوش هاد لي مو دو باس هادو ما يبانوش يبانو انكريبتي. دونك غندير واحد لا كوموند اللي سميتها سيرفيس باسورد انكريبشن. دونك هاد لا كوموند سيرفيس باسورد انكريبشن غادي تكريبتي كاع لي مو دو باس كاملين اللي عندنا في لو روتور. دونك غادي ندير شو راني كونفيغ ما نشوفوش فريمون لي مو دو باس تكريبتا ولا لا. دونك فوالا او انيبل باسورد مو دو باس تكريبتا. كذلك حنايا المود باسات كاملين تكريبتا. دونك هاد لا كوموند بور لا سيكوريتي سولون لا بوليتيك ديال الانجينيور اللي كيديرها في لا سوسيتي. دونك يمكن انه يكريبتي كاع لي مود باس يمكن انه ما يخليهم باغ اكزومبل انيبل سيكريت باسورد ما يبانش له لو مود باس ديال لو مود بريفيليجي. دونك كاين بليزيور تيب دو سيكوريتي في لو روتور. هادو هما لي كوموند دو باز. وما ننساوش واحد لا كوموند حتى هي اللي ممكن نعرفوها كونفتي لا كوموند بانر موتد. بانر موتد فوالا هاد بانر موتد اللي هي ميساج اوف ذا داي. هاد الميساج اللي كيطلع في لا بروميير اكزيكيسيون ديال لو روتور كيطلع لنا هاد الميساج. ميساج باغ اكزومبل نديرو شي ميساج بونجور دونك ها هو لو ميساج ديالنا بانر موتو على سولون هذاك الانجينيور شنو بغا يدير في هذاك الميساج اوف ذا داي. دونك سيسكو رول سيسكو ندخلو لو مود ديالنا كونفتي. كوم سا نكونو درنا تقريبا لي كوموند دو باز الاولين اللي يمكن نعرفو في لا كونفيغوراسيون انيسيال ديال الروتور. دابا تجي لا فاز باش نكونفيغورو لي زانترفاس ديالنا ديال لو روتور. دونك مثلا لما كانش عندنا هاد كنا تنخدمو ريالمون وبغينا نعرفو لي زانترفاس اللي في هاد لو روتور نخرجو لو مود ديالنا لو مود بريفيليجي اللي كنديرو فيه شو نديرو شو اي بي انترفيس بريف. هاد لا كوموند شو اي بي انترفيس بريف كتعطينا واحد لو ريزومي ديال لي زانترفاس اللي عندنا في لو روتور. ريزومي هنايا فيه الانترفاس الاي بي ادريس وفيه الميثود دو ستات واش اوكي ولو بروتوكول. دونك هادو هما لي زانترفاس اللي عندنا في لو روتور نور. عندنا الفاست ايثرنت 00 الفاست ايثرنت 01 والسيريال 00 والسيريال 001. فوالا هنايا ان زايند سافو دير ما كاينش اون ادريس اي بي باقي ما كونفيغورينا حتى شي حاجه فيزيكمون ما طالعش لو بور وكذلك يعني لوجيكمون ما كاينش لو بور داون بروتوكول داون. دونك نحاول اننا نطلعوا هاد لي دو بور الفاست ايثرنت والسيريال في لو روتور نور. ندخلو كونفتي انترفيس في هاد لو كا غادي نشوفو الانترفاس ديالنا. عندنا بالنسبه لهاد الانترفاس هو السيريال 00. بالنسبه لهاد الانترفاس ديال الايثرنت فهو فاس 00. دونك نبداو بالانترفاس سيريال 000 اي بي ادريس وغادي نعطيو اون ادريس لهاد لو ريزو اللي غادي يكون ما بين لي دو روتور سود اي نور. نعطيو باغ اكزومبل 10.1.1 voilà point 1.
C'est une adresse de classe A. Donc le masque par défaut est maintenant 255.0.0.0. Et après de la commande no showdown. Donc il a شفنا la commande ديالنا show brief show IP interface brief. Désolé, انا درتها في le monde configuration existait le monde entre le monde. show IP interface brief. غادي نشوفوا ان l'adresse تزاد هنايا ديال السيريال 00. دونك كما كنشوفوا هنايا هي لادريس اي بي تزاد عندنا هنايا، مي مازال عندنا ستاتيو او ليطا ديال لو بور ديال السيريال 00 باقا داون. دونك غادي ندخلو الكونف تي انترفيس سيريال 0 0 0. دونك هنا كيف ما قلنا كاين الكلوك ريت. دونك شفنا كاين الكلوك ريت هنايا، صافي دير خصنا نديرو لا كوموند ديالنا الكلوك ريت. كلوك ريت نشوفو لي فالور اللي عندنا ديال الكلوك ريت على حساب فوالا اللي بغينا. غندير 6000 مثلا 64 64,000 عفوا اكزيكوت. دونك باقي داون tout simplement غادي يبقى داون حتى نكونفيغورو لوطر انترفاس ديال السيريال 00 ديال لو روتور سود. عاد غادي يطلع لينا الانترفاس ديالنا فيزيكمون اي لوجيكمون. دونك كنكونو هنايا كونفيغورينا الانترفاس ديالنا سيريال 000. دابا غنكونفيغورو الانترفاس فاست ايثرنت. نعاودو نتاكدو منو اللي هو 00. نعاودو نتاكدو منو 00 بيان سور. IP adresse غادي نديرو اون ادريس تاع 168.1.1.255.255.0. c'est une adresse de classe C. No showdown. No showdown. Donc طلع لنا لاين بروتوكول انترفيس 00 change state to app. دونك طلع لنا اب كوم سا. غنكونو طلعنا لي زانترفاس ديالنا ندوزو لوطر كوتي في لو روتور دو سود باش نشوفو الانترفاس ديال السيريال واش غادي يطلع ولا لا. دونك بلا ما نديرو لي كونفيغوراسيون اللي ديجا درناهم هنايا نفتي. دونك انترفاس سيريال 000 IP adresse 10.1.1.255.255.0. no showdown. donc tout simplement هنا غادي يطلع لينا الانترفاس لوجيكمون et physiquement. donc ها هما عطاونا لي ميساج line protocol on interface 00 state to app. غادي نديرو لا كوموند show IP interface brief. فوالا ها هو اب بالنسبه للروتور دو سود وبالنسبه للروتور دو نور كذلك غادي يكون show. دونك اب. اذا شكرا على المشاهده اخواني الاعزاء.
كنتمنى ان هاد لي كوموند دو باز الاولين في الروتاج يكونوا عجبوكم وثاروا الانتباه ديالكم. اذا نخليكم ان شاء الله في الفيديو القادم اللي غادي نهضر على لو روتاج سورتو على البروتوكول غيب وكيفاش نروتيو لانفورماسيون دو ديفيرون غازو. الى اللقاء وشكرا على المتابعه.